Salut tout le monde. Eh oui, j'ai chopé le virus. تصبت بالفيروس كورونا والحمد لله يعني ça va mieux pour l'instant. راني مليحة الحمد لله وميرسي على كاع اللي سقساو عليا que ça soit la famille, les amis, الأحباب كامل. ميرسي بوكو. وبفضل دعاويكم ايتو اللي قدرت نخرج منها والحمد لله يا ربي وبفضل ربي بيان سور قبل كل شيء. الوغ في هاد لا فيديو بغيت نهضر لكم شويه على هاد لو فيروس ويعني كيفاش قدرت ماشي نتغلب عليه مي يعني بزاف صوالح ساعدوني وكانوا يعني عاونوني فريمون بزاف باش قدرت نخرج من هذيك المرحله شويه صعيبه. دونك ان شاء الله تستفادوا من هاد لا فيديو. الوغ الحاجه الاولى اللي ماذا بيا نهضر عليها هو لو كونتاكت فيزيك. معناتها كي تتلاقوا الناس نتوما حتقول هذا نو فاميلتي لي بروش جو سي كي نا با لو فيروس اي تو تو بو با سافوار. ما تقدرش تعرف الا راه عنده الفيروس ولا لا. اي سو بوغي يكون هو بورتور ما دراهش هذاك الفيروس ما يعني راه فيه مي ما دراهش مي سا فو با دير ما يدرش تو الموند. يفو فيغ اتونسيون هاد لو كونتاكت تاع السلام اي تو يفو ليفيتي الماكسيموم. ما لازمش ما نسلمش عليك كو سا سوا كبير كو سا سوا صغير. ابا ديروا في بالكم ميم لي زونفون ميم لي بيبي قادره هذاك لو بيبي راه بورتور يلي بورتور تاع الفيروس هذاك. دونك انت تسلم عليه بالنسبه لك سي ان بيبي لازم اي تو مي نو يفو ايفيتي هاد السلام كاع كو سوا كبير ولا صغير. ليسونسيال ما تدوش هذاك لو فيروس باسكو قادر يجيك من عند نيمبورط لو كي ميم هذاك اللي تكون انت داير فيه كونفيونس بلا مي انت في روحك ما ديرش كونفيونس. ما على بالناش حنا في حد ذاتنا ما على بالناش. مي الحاجه الوحيده اللي نوصيكم عليها وسي سي كي اون فوا يدخلكم لو دوت يولو كان شويه خلاص عزلوا روحكم جبدوا روحكم. كيفاش ديك نعرف عباكم بلي سي ان سين كبير هذا تاع البيرت تاع الشم والذوق. كي يعني الواحد يفقد حاسه الشم وحاسه الذوق هذا راه ديجا ان سين كبير على الكوفيد. دونك علاش انا نروح خلاص راح لي الشم راح لي الذوق مي جو مسون بيان نورمال عادي ما عنديش حمى ما عنديش اي اوب جي با الفيروس. نو سي با فري. عبالكم بلي هذه حاجه غراف بزاف. لو فات كو عندكم راكم فقدتوا حاسه الذوق حاسه الشم وتروحوا تتخالطوا مع الناس اي تو سي غراف وسي حرام اوسي باسكو علاش راكم تادوا للناس تهلكه. كاين نتايا حملت هذاك لو فيروس يسبوغي تروح تعدي واحد اخر ما عندهاش المناعه ولا مريض ولا كبير ولا. دونك يفو فيغ تري اتونسيون لهاد الصوالح. اي دونك بالنسبه لي انا فقدت حاسه الشم هي الاولى. ensuite le lendemain c'était حاسه الذوق. انا جي دوتي ديريكتومون اون فوا جي بيردو حاسه الشم جبدت روحي وعزلت روحي في ما شامبر. Et puis j'ai commencé le traitement, j'ai fait le test. Ensuite j'ai commencé le traitement, l'antibiotique, zinc et puis la vitamine C, Doliprane aussi. Et ensuite بديت في les tisanes عاونوني vraiment بزاف. alors كانت وصفة تاع التيزانة تاع ديروا القرنفل عيدان تاع قرنفل dans un litre تاع الماء وتخلوه يغلي بيان. ensuite كي يغلي بيان نطفوا عليه النار ونديروه dans une bouteille ولا في طاس ولا غراف يعني ونديروا فيه حبه تاع الليم قارص نقطعوها en 4 و en 6 وندخلوها لداخل. بلوس كاين دوطخ اوسي كيما لا تيزان تاني تاع القرفه. توجور القرفه مليحه بزاف للمناعه. سي توجور بريسك لي ميم قرفه قرنفل و بلوس ليم اللي هو القارص اي بي والزعتر اوسي تاني مليح. مي الزعتر انا استعملته اوسي بخرت به مي فريمون هايل حاسه الذوق والشم. انا يعني رجعوا لي رابيدمون الحمد لله يا ربي. سيتي اون 5 جور 6 جور جي ريكوبيري هاد لي دو هادو تاع حاسه الشم والذوق غراس على الزعتر. والله يعني الي فريمون افيكاس يعني بفضل ربي وفضل الزعتر يعني عاوني فريمون. ديروا الزعتر كميه كمان لاباس بها في الماء يغلي بيان وخلوه بالبلاع. ensuite ديروه دخلوا غطوا روحكم سوبر بيان. لازم بون كوات غطا ولا اي حاجه وين ما يخرج هذاك البخار.
ومن بعد قلعوا هذاك الغطاء نحوه. انسويت حيطلع لكم هذاك البخار هذاك تاع الزعتر. او ديبي كان يحرقني بزاف، ومي ابري سافا سيتي. واشاك فوا نديره بنحكم حبه مندرين، كيما على بالكم المندرين بزاف فيها الريحه، نحكمها نسي هكا نقيها شويه نشم ابان. سي فري كو يجي ويروح، مي يجي ويروح يجي ويروح حتى اللي جا الحمد لله ولا لي كامل. الوغ انا درت الحجر الصحي او سونس بروبر دو مو، يعني 14 جور في ما شامبر. ما خرجتش كاريمون جوست بوغ الي او سانيتير. لي سانيتير ميم كي نخرج جو نيتوايي توجور ابري موا بلو جافيل اي تو، جو ديزانفيكتي toute la salle de bain. Et puis نعاود نولي ما شامبر ناكل فيها. je faisais tout dans ma chambre. et donc عبالكم كاين تاني تدخل فيها الصحة النفسية. vous savez انا je suis pas du genre اللي نحكم بلاصتي ونتكسل ونرقد je sais pas quoi. ما نحملش انا نحكم بلاصة ونرقد، je supporte pas vraiment. et donc والله صراحة جاتني بزاف صعيبة. اي بي باش ما نطيحش في هذاك الاكتئاب ايتو. دونك بيان سور الواحد صلاته نقرا شويه قران، سينو يعني جافي دي فوا جو ريغاردي دي فيلم ايتو، مي بوكو بلوس بالكم انا وحده من الناس كامل النساء فينا هذا الطبيعه en général, je parle en général. je prenais mon maquillage, je me maquillais, je charlie bien, نبدل à chaque fois. donc عبالكم هكذاك تحسوا روحكم beaucoup plus à l'aise, beaucoup plus je sais pas. ما نعرف بالكم بلي يطلع لكم مورال. انا وحده من الناس quand je me maquille je mets du parfum et tout et donc ça me fait remonter le moral وحاجه مليحه وعلاه لا. دونك او موا شويه تحسوا ماشي غير راكي مريضه وفراش ومنا سي ترو ديفيسيل. اي دونك نخرجوا شويه من هذيك لا روتين. وهذا الشيء اللي راني نهضر عليه كان من مور اللي يعني اليامات اللي وليت نحس روحي بيان، يعني نقصت لي ديك الحمى وليت نقدر نوض كوميم سافا. اي دونك اون جينيرال تاني في الليل كنت ندير دي ماسك، ومن بعد كامل هذوك لي ماسك ايتو دوك نحطهم لكم الوصفات تاعهم على قناتنا في اليوتيوب. يعني ولا غير صراحه صح كان خصني عنايه سبيسيال للبشره تاعي ومام لشعري ايتو. اي دونك سيتي لوكازيون بوركوا با جو ميتي دي ماسك والخيار ايتو، يعني فريمون جوست بوغ الواحد يضيع هذاك الوقت بزاف فيه ستريس لا بانيك اي تو. دونك كنت نبدلهم بطريقه واحده اخرى اللي هي وميم طون حاجه مليحه لينا، العنايه بالبشره والشعر وهكذاك نطلعوا المورال روحنا. وكاينه حاجه واحده اخرى نسيت باش نقولها لكم. انا جو ترافاي اي دونك جي ديبوزي اون مالادي وما رحتش نخدم كاريمون. دايوغ ماشي ميم با انا اللي ديبوزيتها، سيتي ماما غير ربي حفظه لي فريمون عاوني بزاف وفي هذه المرحله. يعني سي لوي كي فيزي بريسك تو فريمون عاوني. اي انفان جو فو دي شربوا بزاف الصوالح اللي فيهم لا فيتامين سي كيما لو جو دو سيترون، جو دورانج، تو سكي ناتورال بيان سور. عصروهم نتوما بيديكم ومينيميزي تاني كامل لو كونتاكت فيزيك افيك لي جون. والحاجه لا بلوز اسونسيال دون تو سا سيك هذا مرض ماهوش عيب الواحد كي يمرض به. هذا سي ان فيروس لي لو موند اونتيي راه متقاس به. اي دونك ماشي عيب كي تكون مريض به وتقول بلي راه فيا انا لو فيروس جي لو كوفيد، ماشي عيب نورمال. العيب اللي تروح تديه للناس وانتيا داير على بالك وتروح تديه للناس تما واه عيب وحرام عليك. اي دونك نوصيكم تهلوا في حبابكم وتهلوا في ناسكم وعسوا روحتكم، وان شاء الله ربي يرفض علينا هذا المرض في حفظ الرحمن ان شاء الله.